مني يا علي؟ حرام عليك، انتوا عايزين مني ايه؟ انا ما صدقت هربت منكو. عايز تقتلني؟ حصل ايه؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ انتوا عايزين مني ايه؟ عايزين مني انا كل اللي عايزه اعيش مع ابني من غير شركو. شر مين؟ ابنك. انت خلفت انت وراشد. راشد وفتون فين يا عسل؟ انت هتبسل يا علي، ما انت عارف ان انا اتفشت منه بعد ما قتل الحسن. وبعدين انت هنا ازاي لو مش هما اللي بعتينك؟